السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي على خير. نتمنى تكونوا على خير. بغيت نقول لكم عواشر مبروكه، رمضان مبارك، الله يدخل عليكم الصحة والسلامه. اليوم جبنا لكم فيديو جديد بهذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا، فيه 12 مخده و4 طلام ديال 2 متر مخيطين مقادين، تطلعوا بهذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا، مخده نص نص والطلميطه مزوقه، فيهم 4 طلام ديال 2 متر و12 مخده. مخاد كيف ما تشوفوا تيطلعوا على هذا الشكل هذا نص نص على شكل كرافطه، نص مزوق ونص simple. وبالنسبة للطلميطر كيف ما تشوفوا راه مزوقه. بالنسبة للطلامط العرض ديالهم هو 70 سنتيم والعلو ديالهم هو 36 سنتيم على حساب فوق السدادر، على حساب الناس اللي عندهم السدادر. يعني 12 مخده و4 طلام ديال 2 متر، 2 متر، 2 متر، 2 متر، 2 متر، جداد ما عمرهم تستعملوا، يعني يلا تخيطوا من المحل اللي عندك direct. كيف ما تتشوفوا هانتوما تيطلعوا على هذا الشكل هذا بالصماطي ديالهم، بلاستيك ديالهم، سلسلة مخيرة، السلسلة اللي دايرين لهم حتى هي مزيانه، كيطلعوا بهذا الشكل هذا. هانتوما حاجة مزيانه، حتى اللون حتى هو راه ديال الصيف، ماشي شي لون اللي مغموق، يعني تيفتح البيت، لوين اللي زويون. هانتوما تيطلعوا على هذا الشكل هذا، راه فيه 12 مخده و4 طلام ديال 2 مترو. واللي بغى شي عبار اخر عجبو هذا اللوين هذا بيقاد شي عبار اخر من غير هذا، مرحبا راه نقادو عليه. وبالنسبة للناس اللي بغاو يتواصلوا معنا وبغاو مثلا التفريشه بغاوها، يتواصلوا معنا في الصفحة ديالنا في الفيسبوك، وراه الرابط ديال الصفحة راه كاين في صندوق الوصف، وحتى الواتساب ديالنا راه تلقاوه في صندوق الوصف. هانتوما كيف ما تتشوفوا تطلعوا بهذا الشكل هذا، حاجة مزيانه، توب مليح، صبني وردتي. والثمن ديالهم اخوتي هو 800 درهم، 800 درهم، 16000 ريال. والتوصيل لجميع المدن، توصيل لجميع المدن. يعني الناس اللي كاينين في مراكش راه توصلهم السلعة ما بين ساعة ساعتين، والناس اللي كاينين في شي مدينة اخرى راه غادي يوصلهم ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. هانتوما كيف ما تتشوفوا هما محسوبين، راه 12 مخده كاينه هنايا، ها هي راه 12 مخده كيف ما تتشوفوا محسوبين، كيف ما تتشوفوا في الفيديو كيف ما غادي يوصلوكم. ها هما 12 مخده و4 طليمطات، ها هما، هاد الاولى، هاد الثانية، هاد الثالثة، الرابعة، بلاستيك ديالهم مخيطين مريقلين، يعني شدي فرشي لك العبارة قد قد. الا عندك شي عبارة اخرى راه نريقلو عليك، كما كان عندك العبارة، عندك شي عبارة اخرى من غير 2 متر راه نقادو عليك. بغيتي شي شكل اخر في الخياطة ومن نفس الثوب راه نقادو عليك. بالنسبة لهادو دوك اللي واجدين، هادو بالنسبة لهادو دوك اللي مخيطين ومخادين، هادو تيكونوا شوية ناقصين في الثمن. هانتوما لاستيك ديالهم هما مخيطين مخادين مريقلين، يعني شدوا لبس. ها هو لاستيك حاجة مزيانه، يعني صبن ورد لاستيك تيبقى في احسن جوده. الصماطي ديالهم هما باش تعاوني لاستيك، هاد الصماطي ولاو ضروريين في الطلميطه، تيعاونوا شوية لاستيك، مع لاستيك مع الوقت يترخى. هانتوما المخاده هما، تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تبان لكم التفريش كيفاش طلعت. هانتوما هما تيبان لكم هما على شكل صور. ونتمنى اخوتي تدعمونا في هذه القناة، الله يجزيكم بخير، وعطيونا اللي ما بغى يشري يتنزه، وعطيونا الاراء ديالكم، كتبوا لنا الاراء ديالكم في التعليقات ديالكم، وتابونوا معنا وتعاونوا معنا في هذه القناة هذه باش نستمروا معكم ان شاء الله ونشاركوا معكم الجديد. ونتمنى تكونوا على خير، والسلام عليكم، وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة. السلام عليكم.